جيت نريكلامي على les handicapés مساكن اللي راهم مي ماشي خالصين، جوان ماشي خالصين، ويوم يعانيو كل يوم يروحوا la poste يحوسوا على دراهمهم، ما كاش ما كاش ما كاش ما كاش. لماش وعلاه؟ donc هذا raison ما عطاولهمش ال pension تاعهم، علاه يحقروهم هكذا؟ علاه un handicapé مسكين؟ واش les couches تاعهم يديروا قريب 80 mille ال paquet، يشروهم بهذوك الدراهم هذوك بلي 4000 دينار. نحوس على السكنه، à chaque fois نروح نجري نحوس مع عند المسؤولين، راني من 2009 درت dossier ما كاين والو. وانا ولادي ما نكذبش عليك ما عندنا حتى دار، كل ساعة وين. نطلب من المسؤولين انهم يشوفوا ليا ويشوفوا لولادي ماشي ليا. حتى على تاع santé ما كاين والو، معرفة دخلوك بالمعرفة. انا عندي page نخدم في السبيطار، انا كنت نخدم منظفه، ما نكذبش عليك، اللي يخدموا شوية infirmière ولا تدخل malgré عندها retraite وعندها، انا نحلل فيهم. دوكا انا نحاسبهم قدام ربي ونقول لوزير الصحة ولا يعني وزير هذا ولا راهو يشوف كيما الوزير قيدون تاع زمان، يوقف على رجليه، على رجل وساق كما يقولوا، ويشوف الناس هذول ما يهمشوا في السبيطارات وراهم دارونا اخر الناس. اليوم حبسوني بالخدمه، اليوم حبسوني، ديت حقي. كنت خدمت واحد الشركة ما نسميهاش، وان شاء الله بربي ما نسمح لهمش. هذه الاولى، والثانية نهضر على la retraite، normalement يسبقونا قبل العيد. كاين اللي ما عندوش، كاين زيادة تاع 2005 قال لك تبهديله ولا تبهديله، زادوا قال لك 2005 في 100,000 تبهديله. حاجة اللي ما تعجبنيش بزاف بزاف وهي على كل حال النظافه، ماشي النظافة برك في الزنقه، النظافة la propreté تاع الانسان تانيك في ذاته تانيك وفي فعايله. الناس تبزق، اللي عنده شمه يرميها في القاعه، سمعتي، اللي يمشي يهضر بواحد القول، يشتم الناس، سمعتي. كاينه une pollution تانيك sonore، وكاينه une pollution تانيك vestimentaire، كاين une pollution تانيك في فعايل تاع les Algériens. ما يغسل فمو كي يخرج، سنانو طايحين رايبين، ما يمشط، ما يلبس حاجة نقيه، ما يحفح روحه، معناتها باللي نقا ما كاش. ولات الناس تضحك علينا.